أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل इधर على देखो। سيدنا अरे यार इधर का तो ध्यान नहीं रहा, इधर कहाँ है? ये صلى الله عليه किसके साथ وسلم है? رسول الله صلى الله عليه وسلم बोलो आगे। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله